السلام عليكم اختي، بخير؟ الله يعطيك حوا في الزك ان شاء الله. الحمار يا الحمار اللي كتعاير بنات بلادك، الله يعطيك حوا في الزك. تصنيع الصابون. او بون ايناو ديال الكف. نقول. هذيك الزبيبه ديالك. الله يسهل عليك. اسمك الله؟ زينب. زينب، شحال في عمرك؟ 23 عام. 23 عام. فين ساكنة زينب؟ انا حاليا في كازا والاصل دكاليه. تبارك الله، تي دكاليه. ما شاء الله. اذا زينب 23 عام، ساكنة في كازا، دكاليه. اش كديري في كازا؟ كتقراي، كتخدمي؟ لا، خدامه الساعه. خدامه. اش كتخدمي؟ خدامه في شركه. الشركة ديالاش؟ لاباني؟ شركه ديال تصنيع الصابون. اويلي. كنصنعوا الصابون. كتصنعوا صابون؟ كنصنعوه. الصابون اينا ديال الكف؟ انواع الصابون، الكف وكلشي. حتى ديال الحجره؟ بحال هكاك. المنجله؟ لا، المهم الاشكال ديال الصابون وصافي كلشي. هكاك، تبارك الله. وانت هاد الشركة شحال كيخلصوك؟ 10 دراهم في الساعة ديال اشهار. اويلي. 10 دراهم في الساعة فيها 8 السوايع. شحال في بالله؟ والله الا بصح. علاش؟ كيخلصوك النهار ولا الشهر؟ كيخلصونا السيمانة وعلى حساب السوايع اللي خدمتي. هاكا. الله يسهل عليك اختي. الله يحفظك، ربي يخليك، شكرا. وما عمرك ما تزوجتي ولا؟ لا، فايتيه مزوجه، طلقه، وعندي بنيه عندها 3 سنين دابا. او عندك بنيه من فوق عندها 3 سنين؟ اييه، هادشي اللي كاين. 3 سنين، تبارك الله. و غنسولك على البلية، بقات لك على البلية. كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي، الله يقبل لينا. كتصلي، مزيان. واخا، وهاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ ما بين المهم يكون اكبر مني وصافي، حتى ل 36. اعطيني ما بين وبين. ما بين 28 حتى 36. ما بين 28 حتى 36. والمواصفات ديال هذا الراجل؟ اي يكون يخاف الله ويكون معقول ولد الناس ويكون مسؤول وعارف اللي عليه واللي ماشي عليه وصافي، هادشي اللي كاين. واخا، السيدة ولا غدوزنا الوقت هكاك؟ انا والله ما كنت موجودة، وملي صيفطتي لي انا كنجرب. السي فريد. اسمح لي، اسمح لي. واش مهتم بهاد البنت ولا لا؟ لا سيدي، لا سيدي، راني ما جاوبتينيش. هو سليم تا هو تصيف كبر بك تا هو. انا هذا هبط بحالك. اسمع الله. عبد العزيز. انت سليم صيفط لك هاد الزرف، تبارك الله. ويلي حنا بغينا الله نتزوجوا يحفظكم، بها وما الله كاينش. يحفظكم، ربي يخليكم. استغفر الله العظيم. هبط يا مصطفى الديب، هبط. كيفاش ما كيصيفطوا لها؟ ماك حسدتيها ولا؟ هبط فحالك. السيدة كيعاونوها، هذا راه سليم. ها انت شوف. اللي كيصايبوه كيخلطوه وداكشي وكيهبطوا لينا حنا ملي كينشف كنقطعوه كيخرج في الماكينات، كيخرج من الماكينات كنديروه في l'emballage صافي. وكتبقاو واقفين من 3 حتى لين؟ المهم كنخدم حتى 10. من 3 حتى 10 انت واقفة، ب 70 درهم. هادشي اللي كاين. وكون غير كنا نكملو السيمانة، كاين اللي كيجلسونا شي 3 ايام، يومين، فهمتي؟ السيمانة كتضيع لينا هكاك. المهم شوف، ديباني بها وصافي، تيبان محسن. صراحة داكشي اللي كنصورو فيها. يعني قد في القد، زعما ما كاين لا شيط لا والو، يلاه كتخسر في الماكلة والكرا والخلاص للدريه وصافي وغادا المسيرة. والله اختي زعما اش غنقول لك، الا تستاهلي مني كل التقدير والاحترام قسما بالله. انت دابا وصلتي ل 30000 ريال. 30000 ريال الله يحفظهم ربي يخليهم. 40000 لا خدمت 4 سيمانات كاملين، لا ما جلستش فيها كنشد ديك 40000. الا خدمتيها كاملة. لا خدمتها كاملة. ولا ما خدمتيهاش كاملة؟ ولا ما خدمتهاش كاملة راه كتنقص 30000، 34، 35. وحق الله العظيم الا هاد السيدة تستاهل زعما اللي صيفط لها شي حاجة.